সাধারণ কথায় মাথা أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول حي على الحمد لله الذي علم كل شيء قبل كونه فجرى على قدره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدًا عبده ورسوله أعلم الخلق بربه، كان شاكرا في سرائه صابرا في ضرائه، رضي عن ربه في كل أحواله، فقال الله له: ولسوف يعطيك ربك فترضى. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. خلق الله الإنسان متقلب الأبواب، ينبض بالإحساس ويفيض بالمشاعر، يتألم ويسكن، يضعف ويعجز، يخاف ويأمن، تعصف به مراحل الحياة في جراحاته وآلامه، وفي مواقف القهر والظلم والخسارة والحرمان والفقد والوجد. إنها سنة الله في خلقه، وطلب العيش بلا ألم طلب محال، كما قال الله تعالى: لقد خلقنا الإنسان في كبد.
وهو سبحانه من يقدر الضر والنفع. وما يصيب المرء من الآلام الحسية فيها والنفسية بل والعضوية دليل على أن هذه الدنيا دار ابتلاء. قال الله تعالى: وتلك الأيام نداولها بين الناس. الألم يوقظ من الغفلة ويعرف بالنعمة ويرشد الحيران رحمة من الله قد تغيب عنا حكمتها. فكم من ألم مرض عضال غير مجرى الحياة، وكم من ألم نبه وأرشد إلى مرض صامت ينخر في الجسم وصاحبه لا يدري. مرارة الألم تذيقك حلاوة الصحة وطعم الراحة وأنس العافية، فالألم نعمة تستحق الشكر، ومهما امتد فإنه زائل، ومهما طال فإنه ماض، ومهما اشتدت حرارته فإنه إلى أفول ويعقبه فرج وخير وتمكين. يوسف عليه السلام تآمر إخوته عليه وألقوه في الجب، وراودته امرأة العزيز وكادت له النسوة ودخل السجن، ثم أعقب سنين المعاناة نصرا وتمكينا وعزا. رسول الله صلى الله عليه وسلم مكر به الماكرون في كل خطوة من خطوات حياته، وكاد له الكائدون في كل مرحلة من مراحل سيرته، حتى قال: أوذيت في الله وما يؤذى أحد. فماذا كان بعد؟ لقد ذهب المكر وأهله والكيد وجنده إلى مزبلة التاريخ، وتلاشى الألم، وبقيت دعوته ورسالته وأمته يزهو بريقها ويمتد إشعاعها ويتعاظم أثرها وتشتد جذورها. وابتليت أم سلمة رضي الله عنها وتألمت لفقد أبي سلمة أعز الناس إليها، فأخلف الله عليها بأحب الناس إليه وأعظم من أبي سلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لتصبح له زوجة وأما للمؤمنين. وذكر القرآن قصة معاناة وألم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم الثلاثة الذين خلفوا عن غزوة تبوك حتى ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم، هما وغما هجرهم الأخ والقريب واعتزلهم الجميع، لا يكلمهم أحد 50 ليلة، حتى جاءهم الفرج وزال الألم وأشرقت حياتهم بتوبة الله وثنائه عليهم في قرآن يتلى إلى قيام الساعة. والمسلم يعلم يقينا أن الألم يعقبه أمل، وفي ردهاته غنيمة، وعاقبته حميدة، والخير الآجل لا يبصره المرء في حينه، والصبر على لأوائه يفجر سيلا من الحسنات. كم من الهموم والغموم التي تخيم على حياتنا ثم تنقشع بفجر صادق ويوم مشرق، وهناك عاقبة متحققة في دار خلودها دائم ونعيمها قائم، هي عزاء لكل متألم وعوض لكل مغبون، حتى إنه ليغمس في الجنة غمسة واحدة فيقال له: هل رأيت بؤسا قط؟ هل مر بك شدة قط؟ فيقول: لا والله يا رب، ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط. والناس مع الألم أصناف يتفاوتون على قدر إيمانهم ويقينهم وعزمهم وقوة إرادتهم، فمنهم من يفقد توازنه وتهتز قواه وتخور عزيمته وتسلب إرادته ويتسلط عليه الوهم والخوف ويغدو بائسا يائسا. ومن الناس من تمده عقيدته بالثبات ويغذيه إيمانه بالصبر
فيجعل من الألم أملا، ومن الحزن فرحا، ومن الضعف قوة. ومع كل هذا فإن المسلم المهتدي يفقه وجوب مدافعة الألم ورفعه بالوقاية أولا من مسبباته، وبتحصين نفسه من مباشرة الفتن الموجعة ومقاربة الأخطار المحدقة، وذلك بالذكر والدعاء والتضرع إلى الله والتداوي وفعل الخير والإحسان. وجدير بالذكر أن في حياة المسلم ألما محمودا يدفع إلى العمل ويهذب السلوك ويقوم السير. ومن الألم المحمود ما يورثه الغضب لله تعالى حين تمتهن شعائر الله ويستهان بحرمات الله. قال تعالى: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. كما يتألم القلب الحي حين يتلوث بالذنوب والمعاصي، وألم ذلك عليه ثقيل كالجبل. فعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: إن المؤمن يرى ذنوبه كأنه قاعد تحت جبل يخاف أن يقع عليه، وإن الفاجر يرى ذنوبه كذباب مر على أنفه فقال به هكذا. فلا جرم أن يدفع هذا الألم إلى التغيير وأن يعقبه ندما وتوبة. يقلب الإنسان ناظريه ويجيله في صفحات الأولين وسير المعاصرين وفي من حوله من الأقران والأصدقاء، فيجد فيهم السباق إلى القربات في أعمال البر، ومن يحفظ القرآن، ومن استقر جسده وقلبه في الصفوف الأولى في بيوت الله، ومن نال الدرجات العلى في سلم العلم، ومن ثنى ركبتيه عند العلماء للعلم والطلب، ومن هو مضرب المثل في بر الوالدين، ومن بسط يده بالإنفاق، ومن سخر وقته لخدمة الفقراء والمساكين والأيتام، ومن بذل حياته لنشر العلم، ومن نصب قلمه للذود عن الشرع والدين، ومن غدا عضوا فاعلا في بناء مجتمعه وخدمة وطنه. ومن ثم ينظر إلى سيرته ويتأمل تاريخه فيتحسر لما يرى من تراجع في حاله، فيدفعه هذا الألم إلى العمل والتغيير، وتتوق نفسه إلى السباق واغتنام الفرص واستثمار العمر. والشأن في المسلم عباد الله أن يشعر بآلام الموجوعين فيشاطر المرضى آلامهم بزيارتهم ومواساتهم وتسلية المتوجع وإدخال السرور عليهم وتذكيرهم بالأجر والصبر. ينبض قلبه بالحياة والإحساس، يستشعر معاناة الضعفاء، يتألم لألم اليتيم المنكسر والعاجز المتعطل والفقير المعدم، وهذا الألم يدفعه إلى تذكر الإحسان والبذل والعطاء. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لا يرحم لا يرحم. ونشيد هنا بالحملة المباركة التي دعا إليها خادم الحرمين الشريفين حفظه الله بالتبرع لدعم المحتاجين في غزة عبر القنوات الرسمية، والتجاوب الكبير من أبناء الوطن المعطاء يبذل بسخاء، وقد آتت أكلها ووصلت إلى مستحقيها. قال الله تعالى: الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله الصادق الأوفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل والصحب الكرام، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وباسمك الأعظم، نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا قوي يا عزيز يا جبار، نسألك أن تنصر وتحفظ إخواننا في غزة، اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا وظهيرا. اللهم اربط على قلوبهم، اللهم اربط على قلوبهم وثبتهم واكلأهم برعايتك واحفظهم بحفظك. اللهم إنه قد نزل بهم من البلاء والضر ما أنت عليم به وقادر على كشفه. اللهم ارفع عنهم هذا البلاء. اللهم إنهم جياع فأطعمهم، وحفاة فاحملهم، وعراة فاكسهم، ومظلومون فانتصر لهم، ومظلومون فانتصر لهم، ومظلومون فانتصر لهم. اللهم عليك بالصهاينة المعتدين في فلسطين، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل الدائرة عليهم، أنزل عليهم رجزك وعذابك إله الحق. اللهم منزل الكتاب، مجري السحاب، هازم الأحزاب، اهزم الصهاينة المعتدين يا قوي يا عزيز. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى. اللهم وفقه لهداك واجعل عمله في رضاك، ووفق ولي عهده لكل خير يا رب العالمين، ووفق جميع ولاة أمور المسلمين للعمل بكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.